اسمي حسان رشيد. على الوضع الحمد لله، منبج كل شيء متوفر، مي، كهرباء، اقل شيء امان. منبج امان كويس، مي، كهرباء، خبز، كل شيء متوفر عندنا منبج الحمد لله. مجلس العسكري جماعة كويسين، ما اقل شيء ما يتعدون على حدا، لا انهاب ولا شيء ولا يشلحون العالم. لا الحمد لله، احنا هنا بحاجة هذول احسن من غيره. جانا اول الحر شلحونا، جانا داعش ذبحوا العالم هي بالدويره. لا الحمد لله كويس، كل شيء كويس عندنا يتوفر هي. اقل شيء الامان، كل شيء يعيف، كل شيء الامان يكفي. عبد سمع محمد، انجازات اللي شفناها وعايشناها بهذا البلد الحمد لله رب العالمين، في كافة الطلبات الموجودة تأمنت لنا، أي شيء موجود الحمد لله رب العالمين، إن كانت مواد غذائية وإن كانت غاز وإن كانت لباس وإن كانت أمان أولادنا وإن كانت أمان أي شيء. بس في عندنا مشكلة جا نعاني منها بس فقط، ما في غيرها، هو طريق عين النخيل منبج صار له سنتين مغلق. الجهات المعنية أوعدونا أكثر من مرة أنه بس تتحرر الأماكن اللي كانت محاصرة من الدواعش رايحين إن شاء الله. هاي كان يجينا منها مثلا هالثغرة هذه كان يجينا منها إزعاج، فقالوا لنا بس تتحرر رايحين نفتح لكم الطريق. وإحنا نتمنى من الجهات المعنية أنه تنظر بهي الأمر هذا ولا ينقص له أي شيء. الحمد لله الأمان موجود وتم الأمان، ونشكر كل الرفاق الموجودين والناس الموجودين. قوات مجلس منبج العسكري إنجازاتها لا بأس، ما في أي إزعاج، كرامة الإنسان محفوظة، أولاده محفوظين، ما في أي غباش أبدا. لو في أي غباش نحن ما ظلينا مثل ما قال ساكتين أو كذا، بنطالب بحقنا، وحقنا منبج بلدنا وترابنا، ونحن ترابنا ما نفرط بيه، وإحنا حاليا مأمن لنا كل شيء. فليش ليش يريد يجون؟ من شان ايش يعني؟ من شان ايش بالنسبة للي يجي على منبج او يطالب في منبج، ليش بده يجي على منبج؟ جاي باطماع ولا جاي يامن ولا يامن الشعب؟ الشعب مأمن وما في اي غباش له ابدا، كل شيء مأمن له الشعب. اسمي الثلاثي عبد اللطيف منصور المحمد. والله تمام، يعني وضع منبج تمام، يتعدون يعني الشباب كويسين وولد حلال وتمام، يعني ما يتعدون حدا. ايه وضعنا تمام وما بدنا حدا يتداخل وما بدنا حدا شيء. ايه يعني هذول اذا فاتهم هين يعني منو بده يفوت هين؟ الحر، اذا بده يفوت الحر بده يخربها.